حج تزوج كله كريمات، عناية بالبشرة، عناية بالشعر، عناية بحياتك. عناية، نظارة، حتى مراكز، كلها عناية. مرة تقوم تدور تخليك حلو. تقعد من النوم تلقى البروتين جاهز اذا تتمرن هاي، وانت لازم تتمرن اصلا. وانت تظل ابو كرش وجاي في الصيف، ايه خذ لك قاطع شيء. يجي الغداء تتطلب الاكل بكيفك، ماكو عبالك امك لو بيبيتك تقول لك ايه اكل غصبا عليك، مسوي مرقد عظام. مرقد دجاج، العظام تظل 4 ايام عشان تخلص، يلا تسوي وجبة جديدة. مرقد شجر راح تاكلها غصبا عليك، ما انت منو ما يعجبك روح تزوج يقولوا لك، ومن تريد تتزوج ما يزوجوك، يختلفون عليك. تزوج لان اصح قرار بحياتك. حبايب قلبي، باعوا بهالطريقة الزيت، ونظل نسوي له مساج لحد ما شنو؟ لحد 5 دقائق. بديكير مانيكير. ماكو بديكير ومانيكير، مانيكير للبنات. والله؟ والله البديكير يعني تنظيف قدم، بس انا بعدني بديكير. ما سويت له بديكير لحد الان، بعدنا ما وصلنا هاي المرحلة. صبغ. اصبغ لك. حني. اصبغ صبغ، صبغ شعر وصبغ شخصي. العب double صبغ، وين لاقي؟ والله. يا قوي. اخذ نصيحتي ما تخسر، ترجع البيت تلقى زعاطيط يتلقوك ومن نضوج تقوم تقتلهم. الله الله ايش قد حلوة هيج، الصبح تبوسهم، بالليل تقتلهم. ماكو، لا ما يضربهم. حبايب قلبي، بهالطريقة. هذا كوكي اصيح عليه لك روح جيب لي مي، يروح يجيب مي. بهالطريقة حبايب قلبي، ويعوفه اقل وقت ساعتين يبقى على الشعر. او نام وقعد الصبح هم عادي. راح اشرح عليه زيت لو لا؟ يلا خذ راحتك، دا اقول لهم يعني. انت انا وين اشرح وانت شو تقول؟ تسربت كل حياتنا، بعد لا تشاركهم. لا مو هو انصحهم. اي، الزيت مال التساقط بنات يبقى اقل وقت ساعتين، يستخدموه الاطفال والكبار وكل الاعمار. لحية. لا، اللحية ما يحتاج. ما دام مطولها انا. لا لا ما يحتاج. تمام قلبي، ساعتين اقل وقت، سعر ال package.